مرحبا بنات، معاكم وهود العنزي. اليوم سويت لكم هذا اللوك من ميتاليك مات باي واو من وجوه، وان شاء الله يعجبكم. الحين راح احط اللون الاحمر، وردي غامج احمر اسمه لت لافا على كامل الجفن. بعد راح استخدم دازلينج داون اللي هو اللون البرتقالي، راح احطه فوقه وابدي ادمجهم مع بعض واسحب شويه لبرا. بعدها الحين تحت العين راح استخدم دازلينج داون اللي هو اللون البرتقالي تحت العين كامل بروحه، وابدي ادمجه واشبكه شويه مع الشادو اللي فوق. الحين راح احط حمره ميتاليك ليبستك اللي هي اسمها ميتال ايرث، وبعدين راح اخذ الاي شادو اللي هو دازلينج داون البرتقالي واحطه على الشفايف عشان يعطيني شويه ماتشنج مع لون الاي شادو كامل. ان شاء الله يكون عجبكم اللوك، ولا تنسون تسوون سبسكرايب قناه وجوه في اليوتيوب.